بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. هذا درس معقود في قراءة كتاب العلم لأبي خيثمة زهير بن حرب الإمام الحافظ الثقة زهير بن حرب بن شداد الحرشي المولود سنة 160 من الهجرة، ويقولون ليس له ابن بهذا الاسم، ليس له ابن باسم خيثمة، وإنما كناه بذلك الإمام أحمد رحمه الله. وشيوخه كثير، وقد حدث في هذا الكتاب عن عدد من الشيوخ، من أبرزهم جرير بن عبد الحميد الضبي حدث عنه في نحو 50 موضعا، وعبد الرحمن بن مهدي التابعي الثقة حدث عنه في نحو 20 موضعا، ووكيع بن الجراح التابعي العلم الثقة المعروف كذلك حدث عنه في نحو 20 موضعا، وسفيان بن عيينة حدث عنه في نحو 12 موضعا، وغيرهم، وأبو معاوية الضرير محمد بن خازم وغيرهم من الأئمة الأعلام الذين حدث عنهم في هذا الكتاب. ومما نشير إليه في هذا الكتاب أنه يتعلق بجوانب من العلم وآداب طالب العلم، فهو مشتمل على جملة من المسائل التي ينبغي على طالب العلم أن ينتبه لها، ومشتمل كذلك على جملة من المباحث الحديثية التي سنشير إلى بعضها في مواضعها، ككتابة الحديث وروايته بالمعنى وتقطيعه وغيرها من المسائل، وهي مذكورة ومبثوثة في مواضعها. ولن نطيل في التعليق على كل موضع، لأن غرضنا هو قراءة هذا الكتاب والوقوف مع هذه الآثار. وأنتم عندما نقرأ هذا الكتاب ستسمعون بأئمة أعلام من كبار التابعين، مجاهد بن جبر وطاووس بن كيسان وسعيد بن جبير والحسن البصري وإبراهيم النخعي وغيرهم من الأعلام الذين سيمرون معنا رحمهم الله. وجملة أيضا من الآثار قد تكون مرفوعة أو بعضها أصله مرفوع ويريده أبو خيثمة موقوفا. ومما ينبغي التنبه إليه أيضا أن هذه الآثار رواها عن أبي خيثمة أبو القاسم البغوي، ولذلك سنجد أنها مصدرة في كل موضع بقوله حدثنا أبو خيثمة، فالراوي بقوله حدثنا أبو خيثمة هو أبو القاسم البغوي، وإلا فإن أبا خيثمة حدث عمن قبله من أشياخه الذين أشرنا إليه. تفضل شيخ طارق. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله عدة للقائه. قال أخبرنا الشيخ الإمام مجد الدين أبو الفرج يحيى بن محمود بن سعد الثقفي الأصبهاني قراءة عليه وأنا أسمع في يوم الجمعة 28 المحرم سنة 83 و500 بجامع دمشق. قال أخبرنا أبو الفضل إسماعيل بن الإخشيد يعرف بالسراج بقراءة والدي عليه وأنا أسمع في صفر سنة 18 و500. قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو حفص عمر بن إبراهيم بن أحمد الكتاني المقرئ قال حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا أبو خيثمة زهير بن حرب قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن تميم بن سلمة عن أبي عبيدة قال عبد الله اغد عالما أو متعلما ولا تغد بين ذلك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسحاق. الراوي الذي قرأه الشيخ الآن اللي هو أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي يقول حدثنا أبو خيثمة حدثنا وكيع، ذكرنا أنه ابن الجراح، حدثنا الأعمش سليمان بن مهران
عن تميم بن سلمة السلمي عن أبي عبيدة. وأبو عبيدة هنا هو أبو عبيدة بن عبد الله بن مسعود، قيل اسمه عامر، واختلف في روايته عن أبيه. نعم. أحسن الله إليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسحاق بن سليمان الرازي قال سمعت حنظلة يحدث عن عون بن عبد الله قال قلت لعمر بن عبد العزيز قال إن استطعت أن تكون عالما فكن عالما، فإن لم تستطع فكن متعلما، فإن لم تكن متعلما فأحبهم، فإن لم تحبهم فلا تبغضهم. فقال عمر سبحان الله لقد جعل الله عز وجل له مخرجا. وهذا الأثر سيريده المصنف في موضع آخر، ويبين أن الإنسان إما أن يكون عالما أو متعلما أو محبا ومستمعا، ولا يكون الرابع، والرابع هو المعرض أو الذي لا ينتفع بالعلم. ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من ينتفع بالعلم ويستمع إليه. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن تميم بن سلمة عن أبي عبيدة قال قال عبد الله من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وهذا رواه هنا موقوفا، وهو مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قالوا المراد هنا الخيرية الزائدة، أن الذي يحصل الفقه تكون فيه خيرية زائدة على غيره، وليس المعنى المفهوم من هذا الحديث وهو أن من لم يرد الله به خيرا لم يفقهه في الدين، وإن قال به بعض الأعلام، لكن المعنى الذي يناسب وذكره شراح الحديث أن المراد هنا الخيرية الزائدة على غيره، فالذي يتفقه في الدين تكون خيريته على غيره أفضل وأكثر. نعم. أحسن الله إليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن تميم بن سلمة عن أبي عبيدة عن عبد الله قال يا أيها الناس تعلموا فمن علم فليعمل. قال حدثنا أبو خيثمة. هذه الآثار يجمعها خيط ناظم، وهو الحث على التعلم والحرص عليه والجلوس إلى أهله. وسيأتي في مواضع متفرقة نبين أو نشير إلى ترجمة لها، لأن المصنف رحمه الله سيذكر بعض الآثار متقدمة ثم يعود فيذكرها متأخرة، ويذكر بعضها مقصودا به معنى في موضع ثم يعود فيذكره في موضع آخر، وهكذا. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عاصم بن أبي النجود عن زيد بن حبيش قال أتيت صفوان بن عسال المرادي فقال ما جاء بك؟ قلت طلب العلم. فقال إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. نعم. وهذا الأثر هو عن صفوان بن عسال المرادي، وهو صحابي جليل، وهو راوي حديث المسح على الخفين المشهور. وقد ذكر ابن القيم رحمه الله في معنى هذا الحديث، وهو وضع الملائكة أجنحتها، معان، فذكر أن المعنى أن أحد المعاني هو أن تترك الطيران، أن الملائكة تترك الطيران وتجلس للذكر. ويؤيده ما جاء في الحديث نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة. وذكر بعضهم أن ذلك على الحقيقة، وهذا معنى آخر، وأنها تبسط أجنحتها وتفرشها لطالب العلم. ونقل عن مالك رحمه الله أن المراد أنها تبسط أجنحتها بالدعاء. الإمام مالك بن أنس نقلوا عنه أن معنى هذا أن الملائكة تبسط أجنحتها بالدعاء لطالب العلم. وذكر بعضهم كما ذكره ابن الأثير وغيره معنى رابعا، وهو أن المقصود أنها تتواضع لطالب العلم توقيرا لعلمه، وهذا مأخوذ من خفض الجناح، ومعنى خفض الجناح هو التواضع واللين، كما في قوله جل وعلا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، في قوله تعالى واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. وذكر ابن القيم رحمه الله هنا معنى لطيفا، وهو أنه ينبغي على الإنسان أن يتجنب الاستهزاء، فإنهم ذكروا أن رجلا لما سمع بهذا الأثر قال سأضع في رجلي أو في قدمي مسامير وأسير بها لعلي يعني أطأ هذه الملائكة. قالوا فخسف به. وهذا الأثر ذكره ابن القيم رحمه الله وذكره غيره. نعم. أحسن الله إليكم.
قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن هو شمر. في مواضع يقول محمد بن خازم، وفي مواضع يقول أبو معاوية، وفي مواضع يقول الضرير، وهو واحد، هو محمد بن خازم اسمه، وكنيته أبو معاوية، ومنتهى نسبه الضرير أو لقب له، على خلاف هل هو اسم أو لقب. نعم. عن شير عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: إن الذي يعلم الناس الخير يستغفر له كل دابة حتى الحوت في البحر. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا بشر بن منصور عن ثور عن عبد العزيز بن ظبيان قال: قال المسيح ابن مريم: من تعلم وعلم وعمل فذاك يدعى عظيما في ملكوت السماء. وهذا الأثر المذكور من أخبار بني إسرائيل، فهو منسوب إلى عيسى عليه السلام، والقاعدة أن ما كان أصله عندنا متقرر فإننا نأخذ به، والآثار في مثل هذا الموضع كثيرة ومتوافرة. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال: شقيق بن سلمة الأسدي، وهو من كبار التابعين، أبو وائل التابعي الثقة المعروف. نعم. قال: تعلموا فإن أحدكم لا يدري متى يختل إليه. يختل إليه يعني يحتاج إليه، على أن بعض من حقق الكتاب ضبطها بضبط آخر، قال يختلف إليه. يختلف إليه معناها واضح، يعني يتردد عليه ويستمع أو يؤخذ منه. وأما يختل إليه فهذا المعنى قالوا معناه يحتاج إليه من الخلة، والخلة هي شدة الحاجة. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون عن محمد عن الأحنف قال: قال عمر: تفقهوا قبل أن تسودوا. نعم. وهذا الأثر فيه مسائل. المسألة الأولى: ما معنى قبل أن تسودوا؟ أولا هو ضبط قبل أن تسودوا، وقبل أن تسودوا، وقبل أن تسودوا، فضبط بهذه الثلاثة. ومعنى تسود أي تصير سادة. قالوا لأن الإنسان إذا صار من السادة عسر عليه أن يجلس إلى غيره، فإن الإنسان قد يهمل في تحصيل العلم، ثم قد يصل إلى موضع معين فيصبح قاضيا أو مسؤولا أو نحوه، فيصعب عليه أن يجلس في مجالس العلم. فهذا أحد المعاني التي ذكروها. وقبل أن تسودوا قالوا المعنى هنا يعني أن تسود الناس من السيادة، والسيادة أيضا معنى مقصود، قد يصبح الإنسان وجيها في قومه أو شيخا لعشيرته أو نحوه. والمعنى الثالث تسودوا يعني تعلموا قبل أن تصلوا إلى مرحلة التسويد، والتسويد معناه أن يبيض، أن إذا دخل البياض في الشعر أن يسوده الإنسان. فالمعنى أن من أهمل التحصيل في مرحلة الشباب فقد يصل إلى مرحلة الكهولة والشيب وهو لم يحصل التحصيل المطلوب. فلذلك ذكروا هذه المعاني. وكيع قال: قبل أن تجلسوا للناس فتسألوا. وقال أبو عبيد: قبل أن تصيروا سادة الرؤساء منظورا إليكم، فإذ لم تعلموا قبل ذلك استحييتم أن تتعلموا بعد الكبر فبقيتم جهالا. وبعضهم ذكر معنى آخر، قال: قبل أن تتزوجوا، فإن الرجل يقال ساد في قومه أي تزوج، والزواج قد يكون عائقا عن تحصيل العلم. فهذه جملة من المعاني التي ذكروها في معنى هذا الأثر باختلاف ضبطه: تسود وتسود وتسود. ومن لطائف هذا الأثر أنه سند بصري، فإن رواته كلهم بصريون. وهو أيضا من المباحث الحديثية فيه أنه معلق، فإن الأحنف بن قيس لم يدرك عمر وعلقه عنه. وأيضا فيه فائدة ذكرها بعض المحدثين، وهي رواية الأكابر عن الأصاغر ورواية الأقران عن بعضهم.
وسيأتي في مواضع ذكر لهذه الفائدة مرة أخرى. فإن رواية الأكابر عن الأصاغر مبحث حديثي لطيف، وكذلك رواية الأقران وهو ما يسمى بالمدبج. ولذلك البخاري رحمه الله أخرج هذا الأثر معلقا في صحيحه، وقال بعده وبعد أن تسودوا. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال. عبد الله من المقصود؟ إذا أطلق فهو عبد الله بن مسعود. نعم، أحسنت. قال والله إن الذي يفتي الناس في كل ما يسألونه لمجنون. قال الأعمش فقال لي الحكم لو كنت سمعت هذا الحديث منك قبل اليوم ما كنت أفتي في كثير مما كنت أفتي. نعم. وهذا الأثر والذي يليه في معنى واحد، وهو التورع عن الفتوى والتسرع في الحكم والاحتياط في ذلك، فإن هذا مما يطلب لطالب العلم. ومعلوم أن طالب العلم في بداية طلبه قد يظن أنه حصل شيئا، فربما استعجل في جواب سؤال، وربما انتقد مسألة معينة. لكن إذا استمر طالب العلم في الطلب وتبين له كثرة الخلاف ووجود الأقوال وعدم وجود الاعتاب بين العلماء بعضهم على بعض في مثل هذه المسائل، توسعت مداركه وعرف أنه ربما استعجل في كثير مما قرره. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن رجاء الأنصاري عن عبد الرحمن بن بشر الأزرق قال دخل رجلان من أبواب كندة وأبو مسعود الأنصاري جالس في حلقة، فقال أحدهما ألا رجل ينفذ بيننا؟ فقال رجل من الحلقة أنا. قال فأخذ أبو مسعود كفا من حصى فرماه به وقال مه إنه كان يكره التسرع إلى الحكم. وهذا في المعنى السابق، وهو عدم التسرع إلى الحكم. والحلقة يقولون تضبط بإسكان اللام وفتحها شذوذ، فلا يقال حلقة وإنما يقال حلقة. وهذا الأثر ذكر فيه رجاء الأنصاري، وقالوا أن هذا الرجل مجهول، ولذلك لما ترجم له البخاري في التاريخ الكبير قال روى عنه الأعمش وهو معدود في الكوفيين، ولم يزد على هذا. نعم. ومعنى ينفذ بيننا، ألا رجل ينفذ بيننا، يعني يحكم بيننا فيصبح حكمه إيش؟ نافذا. هذا معنى ينفذ بيننا. نعم، تفضل. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن صالح بن خباب عن حسين بن عقبة عن سلمان قال علم لا يقال به ككنز لا ينفق منه. نعم، علم لا يقال به ككنز لا ينفق منه. ومعنى لا يقال به يعني لا يعمل ولا يعلم، لا يعمل به ولا يعلم لغيره. ويقال هنا تستعمل بمعنى يدل على هذا، كما في حديث التيمم فقال بيديه هكذا، فقال بيديه، مع أنه إيش؟ عمل، فقد يطلق القول ويراد به العمل. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش قال بلغني عن مطرف بن عبد الله بن الشخير أنه قال فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة وخير دينكم الورع. نعم. وهذا الحديث إذا سيتكرر معنا حدثنا جرير، الذي يقول حدثنا جرير هو من؟ أبو خيثمة. وقلنا جرير هو أشهر من روى عنه في هذا الكتاب، جرير بن عبد الحميد الضبي. والأعمش هو سليمان بن مهران التابعي المشهور، ومطرف بن عبد الله بن الشخير وهو من سادات التابعين. قال عنه ابن سعد له فضل وورع وعقل وأدب. وقالوا أنه كان مما اتصف به مطرف بن عبد الله بن الشخير رحمه الله أنه اعتزل الفتن، ولذلك قالوا لم ينج من فتنة ابن الأشعث إلا هو وابن سيرين، وكان يوصي باعتزال الفتن. ورويت عنه مقالات وآثار، وهو ممن ينبغي أن ينتفع الإنسان بكلامه وبفعله. فذكرت لكم أننا سنمر في هذا الكتاب على أعلام من أعلام التابعين، ينبغي على الإنسان أن يجمع هذه الأسماء وينظر في تراجمهم وفيما قال العلماء عنهم، فإن فيها نفع عظيم وكبير.
وحقيقة لولا الخشية من خروج الدرس عن إطاره لا جعلناها في تراجمهم. لماذا؟ لأن فيها انتفاع للمتحدث وللسامع، ولكنني أطلب منكم أن تجمعوا مثل هذه الأسماء والأعلام التي نمر بها، وأن تراجعوها وتراجعوا تراجمهم، فإن الإنسان ينتفع بها في أمر حياته. ولذلك لما ترجموا له مطرف قالوا كان له فضل وورع وعقل وأدب. وانظر هذه الأربعة الأمور إذا اجتمعت في إنسان كفت: عقل وأدب وورع وفضل. هذه قلما تجتمع في إنسان. قد يكون الإنسان فاضلا لكنه ليس ورعا، قد يكون فاضلا وعاقلا لكنه ليس فيه أدب في الحديث، وغير ذلك من الخصال التي قد نشاهد ونجد بعض الأشخاص فيه شيء من الصفات الحميدة وقد يخالجها بعض الصفات السيئة المعيبة. نعم. أحسن الله إليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن سليم عن حذيفة قال: بحسب المرء من العلم أن يخشى الله، وبحسبه من الكذب أن يقول أستغفر الله وأتوب إليه ثم يعود. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سليم هذا هو سليم العامري. وحذيفة من هو حذيفة؟ حذيفة بن اليمان الصحابي الجليل رضي الله عنه. وذكروا أيضا كما ذكرنا قبل في رجاء الأنصاري أن فيه جهالة، كذلك هنا سليم العامري فيه جهالة. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش. عبد الرحمن بن مهدي هذا أحد الأعلام الثقات الأثبات الذين يعني لما ترجم لهم الإمام الذهبي مثل عبد الرحمن بن مهدي وكيع بن الجراح ومطرف بن عبد الله بن الشخير وغيرهم أفاض في ترجمتهم وذكر الآثار وذكر محاسنهم وما نقل عنهم، وغيرهم ممن ترجم له. نعم. قال حدثنا سفيان عن الأعمش. سفيان من المقصود؟ الثوري، سفيان الثوري. نعم. عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق قال: مسروق بن الأجدع، وهذا أيضا من كبار التابعين، وهو مسروق بن الأجدع الوادعي، توفي سنة 62 من الهجرة، وهو ثقة ويؤخذ عنه وينتفع بكلامه. نعم. قال: بحسب الرجل من العلم أن يخشى الله، وبحسب الرجل من الجهل أن يعجب بعلمه. طبعا هذه المعاني وهي أن العلم هو الخشية هي ثابتة في كتاب الله جل وعلا وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الله جل وعلا يقول: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويقول قتادة: كان يقال كفى بالرهبة علما، والرهبة معناها الخشية. ويقول مالك بن أنس: العلم ليس بكثرة الرواية، إنما هو نور يجعله الله في القلب. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق قال: كفى بالرجل علما أن يخشى الله، وكفى بالرجل جهلا أن يعجب بعلمه. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مالك بن الحارث عن أبي خالد شيخ من أصحاب عبد الله قال: بينما نحن في المسجد إذ جاء خباب بن الأرت فجلس فسكت، فقال له القوم: إن أصحابك قد اجتمعوا إليك لتحدثهم أو لتأمرهم. قال: بما آمرهم؟ فلعلي آمرهم بما لست فاعلا. نعم. وهذا الأثر أيضا فيه جهالة، لأنه قال عن أبي خالد شيخ من أصحاب عبد الله، وهو غير مسمى فهو مجهول. والجهالة كما تعرفون عند المحدثين نوعان: جهالة عين وجهالة حال، وهذا مجهول العين، والذين سبقوا مجهول الحال: رجاء الأنصاري وسليم العامري وغيره. نعم. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبو سنان سعيد بن سنان قال حدثني عنترة قال سمعت ابن عباس يقول: ما سلك رجل طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له به طريقا إلى الجنة. طبعا عنترة هنا قال هو عنترة بن عبد الرحمن الشيباني، وهو ثقة. يقول: ما سلك رجل طريقا يلتمس فيه علما إلا سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وهذا موقوف، وإلا فهو مرفوع كما تعرفون بلفظ: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما معنى هذا الأثر؟
من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. تفضل. أيوة، هل العلم هو الذي يكون سببا لدخول الجنة ولا العمل بالعلم؟ كلاهما قولان في تفسير هذا الأثر، أن العلم بذاته سبب لدخول الجنة، وبعضهم قالوا لا، العلم بذاته قد لا يكون سببا لدخول الجنة، فإن من الناس من تعلم وأوبقه علمه، ولكن العمل بالعلم هو الذي يكون سببا في دخول الجنة. فإن الإنسان إذا تعلم أورثه العلم، خاصة العلم بكتاب الله وبالله جل وعلا وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم، أورثه ذلك الخشية والعمل والتقوى، فكان هذا سببا لدخول الجنة. نعم. أحسن الله إليكم. وإليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر عن معن بن عبد الرحمن قال. وكيع بن الجراح ومسعر بن كدام الكوفي المتوفى سنة 153 من الهجرة وهو ثقة. وعبد الرحمن أو معن بن عبد الرحمن هو معن بن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود. نعم. قال عبد الله إن استطعت أن تكون أنت المحدث فافعل. أنت المحدث يعني أن تكون أنت المنتفع بحديث غيرك، ولست أنت المحدث لغيرك، هذا المقصود. وهذا منهم من باب تدافع التعليم والفتوى ونحوها، وإلا فإنا سنجد ونقف. ومما تميز به هذا الكتاب أنه يأتي لك بأثر تقف على معناه كأنه يقول لك أنت لا تعلم ولا تفتي، ثم تجد أثرا آخر معناه أنك تعلم وتفتي، فهو يريد أن يقول هذا يحمل في موضع وهذا يحمل على موضع، وهذا قد يكون في حق إنسان لم يحصل من العلم التحصيل الكامل، وذاك يكون في حق من حصل تحصيلا من العلم طيبا، فهو بحسب الأحوال وبحسب الأشخاص وبحسب الأزمان ونحوها. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن يحيى بن جعدة قال كان ناس يأتون سلمان يستمعون حديثه يقول هذا خير لكم وشر لي. عمرو بن من؟ ابن دينار. أحسنت، المقصود هنا عمرو بن دينار التابعي الثقة المتوفى سنة 126. ويحيى بن جعدة أيضا من التابعين توفي سنة 81 من الهجرة. قال كان ناس يأتون سلمان الفارسي الصحابي الجليل يستمعون حديثه يقول هذا خير لكم وشر لي. لماذا هذا خير لكم وشر لي؟ قالوا أنه قال هذا خير لكم وشر لي من جهة إما أنه قد يرد علي الغلط فيما أحدثكم به، أو العجب بكلامي الذي أحدثكم به، أو عدم العمل، فقد يكون من جهة ورود الخطأ أو من جهة ورود العجب أو من جهة ورود عدم العمل. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن يونس عن الحسن قال إن كان الرجل لا يجلس مع القوم فيرون أن به عيا وما به من عي إنه لفقيه مسلم. سفيان من؟ الثوري. ويونس هو يونس بن عبيد البصري ثقة. والحسن البصري. نعم. قال إن كان الرجل لا يجلس مع القوم فيرون أن به عيا. والعي ما هو؟ أيوة، العي قالوا هو عدم القدرة على التعبير عن المعنى، إما لمرض وإما لجهل أو نحوه. فهو يقول أن الإنسان قد يجلس مع رجل وهو عالم وفقيه ولكنه لا يسمع منه شيء فيظن أنه لا يحسن الكلام. قال يظن أن به عيا وما به من عي إنه لفقيه مسلم. جاء في بعض النسخ فقيه إنه لفقيه مسلم يعني إيش؟ يبتغي السلامة. نعم. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال أدركت 20 و100 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأنصار ما منهم من أحد يسأل عن شيء إلا ود أن أخاه كفاه ولا يحدثه حديثا إلا ود أن أخاه كفاه. نعم. وهذا الأثر فيه عبد الرحمن بن أبي ليلى التابعي الثقة، وهذا أيضا ممن ينبغي مراجعة سيرته والوقوف على مآثره رحمه الله، وله أقوال ونقول
فيها فوائد وفيها فرائد رحمه الله. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان عن الزهري قال كان عروة يتألف الناس على حديثه. طيب، سفيان هنا من؟ ابن عيينة، لأنهم يقولون إذا روى وكيع عن سفيان فهو الثوري، وإذا روى سفيان عن الزهري فهو سفيان ابن عيينة. لماذا؟ من هو الأقدم منهم؟ الثوري توفي قبل 100، وأما سفيان بن عيينة فهو بعد ذلك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان قال عمرو لما قدم مكة يعني عروة قال ائتوني فتلقوا مني. نعم. انظر إلى هذا الأثر مما ذكرت لك قبل قليل، يقول لا يريد أن يحدثهم بشيء، وهذا ماذا يقول؟ يقول قال عمرو هنا هو عمرو بن دينار، قال لما قدم مكة يعني عروة بن، هل هو عروة بن الزبير ولا؟ إذا قيل من في العلم 7 أبحر روايتهم ليست عن العلم خارجة فقلهم عبيد الله عروة قاسم سعيد أبو بكر سليمان خارجة، فإما أن يكون عروة أحد الفقهاء 7 وإما أن يكون عروة ابن الزبير، ولكن الذي يظهر أنه عروة أحد الفقهاء 7، لأن عروة بن الزبير كان في الشام ولم يكن، أو كان في العراق ولم يكن في مكة. فهنا يقول ائتوني فتلقوا مني، يعني كأنه يدعوهم للأخذ عنه. فهذا مما ذكرت لك، أنه إذا وجد الإنسان طلاب العلم منصرفين وليس لهم رغبة في العلم والتعلم، وكان عنده ما يمكن أن يقدمه ويبذله، فلا بأس أن يدعوهم إلى حضور مجالس العلم ويرغبهم فيه، وسيأتي شيء من هذا. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن مالك بن الحارث عن عبد الرحمن بن يزيد قال قيل لعلقمة ألا تقعد في المسجد فنجتمع إليك وتسأل ونجلس معك فإنه يسأل من هو دونك؟ قال فقال علقمة إني أكره أن يوطأ عقبي فيقال هذا علقمة. ويوطأ عقبي يعني يسير الناس خلفه، وسيأتي هنا أثر قال أو فيه متضمن للنهي عن السير خلف الإنسان، وأنه ذلة للتابع وفتنة للمتبوع. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير والضرير عن الأعمش عن والضرير من هو؟ أي محمد بن خازم أبو معاوية. نعم. صلى الله عليكم. عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما أرى قال جرير ومن سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. نعم. وهذا حديث صحيح محفوظ، يعني من جهة كونه مرفوع. حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي، والضرير محمد بن خازم، عن الأعمش سليمان بن مهران، عن أبي صالح بن ذكوان، عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما أرى قال جرير بن عبد الله البجلي الصحابي الجليل. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن يحيى بن جعدة قال أراد عمر أن يكتب السنة ثم كتب في الناس من كان عنده شيء من ذلك فليمحه. وهذه من المسائل أيضا التي أورد لها المصنف آثارا كثيرة وظاهرها التعارض، لكنه يجمع بينها بما ذكرت لكم قبل قليل، وهي هل تكتب السنة أم لا تكتب؟ ومعلوم أنه كان في بداية الأمر نهي عن كتابة السنة، ثم استقر الأمر على كتابتها، وسار الناس بعد ذلك على هذا. ولذلك ما وجد من الآثار عن النهي عن كتابة السنة فإنه محمول على خشية اختلاطها بالقرآن قبل ضبط السنة وإيضاحها وإفرادها بكتب وتصنيفات. وما ورد من الإذن بكتابتها فهو محمول على أنها قد انضبطت واتضحت ولم يستشكل شيء منها. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن إبراهيم بن ميسرة عن طاووس قال إن كان الرجل يكتب إلى ابن عباس يسأله عن الأمر فيقول للرجل الذي جاء بالكتاب
أخبر صاحبك بأن الأمر كذا وكذا، فإنا لا نكتب في الصحف إلا الرسائل والقرآن. نعم. وإبراهيم بن ميسرة وإبراهيم بن ميسرة الطائفي وهو ثقة، توفي سنة 32 و100 من الهجرة. وطاووس بن كيسان اليماني التابعي الثقة، يقول ابن حبان في ترجمته: كان من عباد اليمن ومن سادات التابعين مستجاب الدعوة. ونقل عنه ابنه عبد الله أنه قال لي أبي، يعني عبد الله بن طاووس ينقل عن أبيه طاووس بن كيسان: يا بني، صاحب العقلاء تنسب إليهم وإن لم تكن منهم، ولا تصاحب الجهال فتنسب إليهم وإن لم تكن منهم، واعلم أن لكل شيء غاية، وغاية المرء حسن عقله. وهذا أيضا ممن يبحث في ترجمته وينتفع بكلامه، فإن له نقولات وله توجيهات سديدة وجيدة وفي بابها مفيدة. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا ابن فضيل عن ابن شبرمة عن الشعبي قال: ما كتبت سوداء في بيضاء ولا سمعت من رجل حديثا فأردت أن يعيده علي. قال حدثنا أبو خيثمة حدثنا ابن فضيل عن ابن شبرمة عن الشعبي وهو عمر بن شراحيل قال: ما كتبت سوداء في بيضاء ولا سمعت من رجل حديثا فأردت أن يعيده عليه. هذا فيه العناية بالحفظ، وأن العلم يقوم على الحفظ. ولذلك الذين يزهدون في الحفظ ويقولون أن الحافظ نسخة جديدة من كتاب أو من مؤلف أو نحوه، فإنهم ما وقفوا أو وقفوا ولم يدركوا حقيقة الأمر في مسألة الحفظ. فإن الحفظ هذا كان من زمن الصحابة والتابعين والأئمة الذين يؤخذ عنهم إلى زمننا، ولا يزال الحافظ مقدما في مكانه وفي محله وفي موضعه. والحفظ هو سيد في العلم، ولذلك ينبغي على الإنسان ألا يقصر في جانب الحفظ، ويبدأ أولا بما هو أهم. فلا ينبغي له أن يعتني بحفظ السنة وهو لم يحفظ القرآن. لا بد أن يحفظ القرآن وأن يضبطه وأن يتقنه، وأن يحفظ من السنة، وأن يحفظ من أقوال العلماء ومن أشعار العرب ومن الأقاويل التي فيها حكمة وفيها نفع وفائدة ما ينفعه، بحيث أنه يستفيد أولا في نفسه، وأن لا يكون، وسيأتي هذا في مواضع، لا يكون هدفه من هذا الحفظ أن يظهر حفظه للناس، فإن هذا عمل يمحق. ولذلك ربما نجد أنه ظهر في زمن أو في أزمان كثير من الحفظة وإنما أرادوا البروز والظهور، ولكنهم لم يعد لهم وجود ولم يستفيد منهم أحد، وليس لعلمهم نفع في الواقع. لماذا؟ لأن الحفظ ينبغي أن يكون متجردا خالصا لله جل وعلا، يرفع الإنسان به الجهل عن نفسه أولا، وينفع به الآخرين إن احتيج إليه، وهذا أمر مهم. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا ابن عيينة عن ابن أبي نجيح عن مجاهد: وجعلنا للمتقين إماما. قال: نأتم بهم ونقتدي بهم حتى يقتدي بنا من بعدنا. ابن أبي نجيح وعبد الله بن أبي نجيح وهو ثقة. ومجاهد هو مجاهد بن جبر المكي التابعي المعروف المشهور، يقول: عرضت القرآن على ابن عباس 3 عرضات، أوقفه عند كل آية وأسأله عنها. ويكفي بهذا مفخرة أن يكون رحمه الله يعرض القرآن كله من أوله إلى آخره على الصحابي الجليل بحر العلوم ابن عباس رضي الله عنه، الذي هو إمام في التفسير وفي الفقه وفي غيره، ويأخذ عنه. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن رجل عن ليث عن مجاهد: وجعلني مباركا أينما كنت، قال: معلما للخير. نعم. وهذا فيه الإشارة إلى التعليم وأهمية التعليم. وجعلني مباركا، لما يذكر عيسى بن مريم قال: وجعلني مباركا أينما كنت، يعني معلما للخير. وسيرد معنا في جملة من الأسانيد ليث هذا، وليث هذا هو ليث بن أبي سليم، وهو مضعف من جهة الرواية، ولذلك غالب الروايات التي فيها ليث بن أبي سليم، خاصة ما كان منها مرفوع، إذا لم يكن له طريق آخر فإنه يحكم بضعفه. لكن الموقوفات
لا يعني يحترز فيها كالاحتراز في المرفوعات. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن مغيرة قال قيل لسعيد بن جبير تعلم أحدا أعلم منك؟ قال نعم عكرمة. قال فلما قتل سعيد بن جبير قال إبراهيم ما خلف بعده مثله. قال وقال الشعبي حين بلغه موت إبراهيم هلك الرجل؟ قال فقيل له نعم. قال لو قلت أنعى العلم ما خلف بعده مثله. والعجب منه حين يفضل ابن جبير على نفسه. وسأخبركم عن ذلك. إنه نشأ في أهل بيت فقه فأخذ فقههم ثم جالسنا فأخذ صفو حديثنا إلى فقه أهل بيته فمن كان مثله. نعم. حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن مغيرة بن مقسم الضبي قال قيل لسعيد بن جبير، وهذا أيضا من الأعلام الذين ينبغي للإنسان أن يقرأ في سيرتهم وأن يقف على مآثرهم. قال سئل سعيد بن جبير تعلم أحدا أعلم منك؟ قال نعم عكرمة. قال فلما قتل سعيد بن جبير قال إبراهيم من؟ النخعي. وهذا تفاضل بين ثلاثة من أعلام التابعين، سعيد بن جبير وعكرمة وإبراهيم النخعي. وهذا هذا الأثر فيه تزكية الأقران بعضهم لبعض وانتفاء الحسد. لماذا؟ لأن الأقران دائما قد يحصل بينهم شيء من الغيرة وقد يصل إلى درجة التحاسد، ولكن الذي يتعاهد نفسه ويصلحها ويهذبها يستطيع بإذن الله أن ينفي مثل هذا الداء عنها. ولذلك مثل هؤلاء الأعلام لما نقرأ مثل هذا الأثر عنهم وكيف كان بعضهم يفضل غيره عليه مع أنهم كلهم ممن يشار إليهم بالبنان وهم أعلام في باب العلم رحمهم الله. نعم. أحسن الله إليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أيوب الطائي قال سمعت الشعبي يقول ما رأيت أحدا من الناس أطلب للعلم في أفق من الآفاق من مسروق بن الأجدع تقدم. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار عن جرير بن حيان أن رجلا رحل إلى مصر في هذا الحديث ولم يحل رحله حتى رجع إلى بيته من ستر على أخيه في الدنيا ستر الله عليه في الآخرة. نعم. هذا الأثر هشيم هو هشيم بن بشير وفيه الرحلة في طلب العلم، يعني ضمنه أبو خيثمة زهير بن حرب في هذا الكتاب لأن فيه إشارة إلى أهمية الرحلة في طلب العلم. يقول رجل رحل إلى مصر في هذا الحديث ولم يحل رحله حتى رجع إلى بيته، معناه أنه أخذ الحديث ورجع فاستفاد من رحلته وفي رحلته حديثا واحدا. وتعرفون الرحلة في طلب العلم هذه فيها كتب مصنفة لوحدها في كتاب الخطيب البغدادي وغيره. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان عن ابن جريج قال أملى علي نافع. ماذا يستفاد من هذا الأثر؟ تحمل الحديث. وأنتم تعرفون أن عند المحدثين مبحثا خاصا في تحمل الحديث، وأعلى درجات التحمل هو إيش؟ الاستماع. ومن طرق التحمل ما ذكره هنا وهو الإملاء. فهذه درجة من درجات تحمل الحديث. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن عبد الملك بن عمير عن وراد كاتب المغيرة قال أملى علي المغيرة وكتبته بيدي. وهذا أيضا يؤيد الأثر السابق، وهذا في الحديث المشهور وهو في الصحيح وفي العمدة وغيرها اللي هو قال أملى علي المغيرة وكتبته بيدي، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلى آخر الحديث. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن الأعمش قال ذكر إبراهيم فريضة أو حديثا فقال احفظ هذا لعلك تسأل عنه يوما من الدهر. إبراهيم من؟ النخعي. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة. وهذا الأثر يدل على العناية ببعض العلوم والتركيز فيها، وأن العلم يتفاضل، ولذلك العلم ليس مرتبة واحدة، فإن العلم درجات. ولذلك ابن عبد البر رحمه الله قال اعلم أن العلم رتب ودرجات ومناقل.
من تركها عامدا ضل ومن تركها جاهلا زل. فلا شك أن العلم بمثل هذه الدرجات التي ينبغي الاعتناء بها. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم قال أبو معاوية هو الضرير. نعم. قال كانوا يكرهون أن يظهر الرجل أحسن ما عنده. كانوا يكرهون أن يظهر الرجل أحسن ما عنده. ما معنى أحسن ما عنده؟ أيوة، هل المقصود أحسن ما عنده؟ أيوة، أي خلاف ما عند الناس يعني. أيوة، اللي يسمونه الغريب. أي. ولذلك كانوا يذكرون أن من إطلاقات الحسن عند متقدم المحدثين أنهم يطلقونه على الغريب. ولذلك لما جاء أحد المحدثين إلى ابن أبي حاتم بأحاديث وقال انظر ما أحسنها، يعني ما أغربها، قال من حسنها فررت، يعني أنها غريبة وليست عند غيره، فلذلك لا نأخذ بها. فهذا أحد المعاني، أنهم كانوا يكرهون أن يظهر الرجل الشيء الغريب. وإلى زمننا هذا قد نجد بين فترة وأخرى بعض الناس مهتمين بالشيء الغريب، إما أن يأتوا إلى بعض الأحاديث التي عملت الأمة بها من زمن طويل فيأتون إليها في هذا الزمن فيضاعفونها ويقولون لا تصح أبدا، وإما أن يأتون إلى معنى شاذ أو قول غريب وإن كان قد قيل به في زمن من الأزمان أو في كتاب من الكتب فيظهرونه ويقولون به. فمثل هذه الغرائب ينبغي الإنسان يبتعد عنها، وهذا من أدب العلم ألا يقصد الإنسان الغرائب ويفرح بها ويظهرها ليبين أن عندي ما ليس عند غيري. فإن السلف كانوا يرشدون طلابهم إلى عدم انصراف جهدهم إلى مثل هذا الباب. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عثام بن علي العامري قال سمعت الأعمش يقول ما سمعت إبراهيم يقول في شيء برأيه قط. وهذا في مسألة القول في العلم بالرأي، هل يقال في العلم بالرأي؟ والعلم واسع، من العلم علم التفسير، فهل يقال في علم التفسير بالرأي ولا نقتصر على ما هو مأثور؟ وهذا مبحث عند أهل الاختصاص. ومن العلم الفقه، ولذلك تعرفون أن مدارس الفقه انقسمت إلى مدرستين، مدرسة أهل الرأي ومدرسة أهل المدينة. ومدرسة أهل الرأي لأنهم كانوا يعملون الافتراضات والسؤالات وغيرها من المسائل التي يكثرون فيها. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا ابن يمان عن أشعث عن جعفر عن سعيد بن جبير يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. قال هذا في العلم. ابن يمان هو يحيى بن يمان العجلي، توفى 89 من الهجرة وهو صدوق. وأشعث بن إسحاق المدني مقبول. وجعفر بن أبي المغيرة الخزاعي ثقة. قال عن سعيد بن جبير يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، قال هذا في العلم. وهذا الأثر وسيتكرر معنا أكثر من أثر في بيان أهمية نشر العلم وعدم كتمه، وأن العلم لا يكتم، من كان عنده علم فإنه ينبغي أن يبلغه وأن يعلمه. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن ليث قال كان أبو العالية إذا جلس إليه أكثر من 4 قام. ليث هذا هو تقدم، قلنا ليث إذا ورد ليث نفرق بين ليث والليث. الليث إذا أطلق من هو؟ الليث بن سعد ثقة الفقيه المشهور. أما ليث هذا فهو ليث بن أبي سليم وهو مضاعف من جهة الحديث. قال كان أبو العالية، أبو العالية هو رفيع بن مهران، وهو من كبار وأئمة التابعين وساداتهم، أسلم في زمن أبي بكر الصديق رضي الله عنه. وذكروا أنه كان قد أدرك زمن النبي صلى الله عليه وسلم لكنه لم يسلم في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما تأخر إسلامه إلى زمن أبي بكر الصديق، ولذلك هو من كبار التابعين. يقول كان إذا جلس إليه أكثر من 4 قام. وهذا يعني محمول على أنه يخاف الشهرة أو يخاف العجب أو يخشى الغلط أو غيره من الأسباب التي كان يخشاها رحمه الله، وإن كان ظاهر الأثر أنه يخشى العجب، لذلك يقوم حتى لا يكثر عليه. نعم.
أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثني عبد الله بن علا قال سمعت مكحولا قال كنت لعمرو بن سعيد بن العاص أو لسعيد بن العاص فوهبني لرجل من هذيل بمصر فأنعم علي بها فما خرجت من مصر حتى ظننت أنه ليس بها علم إلا وقد سمعته، ثم قدمت المدينة فما خرجت منها حتى ظننت أنه ليس بها علم إلا وقد سمعته، ثم لقيت الشعبي فلم أر مثله رحمه الله. نعم. هذا الأثر قال حدثنا الوليد بن مسلم الدمشقي تابعي ثقة، قال حدثني عبد الملك بن العلاء الدمشقي ثقة، قال سمعت مكحولا. مكحول هو مكحول الشامي التابعي المشهور، قال كنت لعمرو بن سعيد بن العاص، أو يعني كنت مولى لعمرو بن سعيد بن العاص أو لسعيد بن العاص فوهبني لرجل من هذيل بمصر فأنعم علي بها. قال فما خرجت من مصر حتى ظننت أنه ليس بها علم إلا وقد سمعته، ثم قدمت المدينة فما خرجت منها حتى ظننت أنه ليس بها علم إلا وقد سمعته، ثم لقيت الشعبي فلم أر مثله رحمه الله. وهذا يؤخذ منه ماذا؟ الرحلة في طلب العلم، هذا جانب. وأيضا معنى آخر في العلم أيوة، والأخذ عن أكثر من شيخ. إذا كان عندك في البلد أكثر من شيخ ممكن تنتفع بعلمهم فتأخذ عن أكثر من شيخ، ولا تكتفي بالأخذ عن شيخ واحد. نعم، تفضل. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثني تميم بن عطية العنسي قال سمعت مكحولا يقول اختلفت إلى شريح أشهرا فلم أسأله عن شيء أكتفي بما أسمعه يقضي به. يقول حدثني تميم بن عطية العنسي قال سمعت مكحولا الشامي اختلفت إلى شريح أشهرا. قالوا أن هذا فيه غلط ووهم. لماذا؟ غلط على من جهة تميم بن عطية، ذلك أن مكحولا لم يدرك زمن شريح وإنما أدرك زمن الشعبي، ولذلك جاء في بعض الآثار الأخرى اختلفت إلى الشعبي، فيكون هذا من الغلط، والغلط لا يسلم منه أحد. وهذا يفاد منه في جانب العلم أن الإنسان ينبغي عليه أن يحضر مجالس القضاء والتقاضي، وهذا كان مشهور، وكانت مجالس التقاضي مفتوحة لمن أراد أن يحضرها، لأن الإنسان يسمع فيها العلم ويسمع فيها الحكمة ويسمع فيها المستند القضائي الذي بنيت عليه هذه القضية، وربما تم النقاش من الحاضرين بعد التقاضي في شيء من هذه المسائل فينتفع ويستفيد. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن مكحول قال تواعد الناس ليلة من الليالي إلى قبة من قباب معاوية فاجتمعوا فيها فقام فيهم أبو هريرة يحدثهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصبح. نعم. وقالوا هذا الأثر منقطع، وذكرت لكم قبل قليل أننا سنمر على كثير من المباحث الحديثية، فنحن تكلمنا عن أثر معلق وأثر مرسل وأثر منقطع، والآثار التي ترد هنا منها ما هو موقوف على الصحابي، ومنها ما هو مقطوع من قول التابع، ومنها ما هو مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وغير ذلك من تكلمنا عن رواية الأكابر عن الأصاغر، ورواية الأقران بعضهم عن بعض، وتحمل الحديث وغيرها من المسائل. ولذلك هذا الكتاب إضافة إلى أنه يفيدك في جانب العلم وآداب العلم ومسائل العلم، يفيدك أيضا في المباحث الحديثية، فهو جانب تطبيقي لعدد من الدراسات الحديثية في المصطلح تطبقها في مثل هذا الكتاب. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن مكحول قال هذا لما يقول تواعد الناس ليلة من الليالي إلى قبة من قباب معاوية فاجتمعوا فيها فقام فيهم أبو هريرة يحدثهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصبح. سيأتي بعد يأتي بحديث السمر في العلم، ويأتي بآثار بعضها يؤيد وبعضها يمنع، ولذلك بأيها نأخذ؟ قالوا إذا كان الإنسان يعني يبقى بعد صلاة العشاء في طلب العلم والحديث فيه وفي مسائله فإنه لا بأس به،
والعلماء بين إباحة ذلك واستحبابه، إما أنه مباح وإما أنه مستحب. أما إن خالج ذلك وداخله محاولة الانتصار أو البغي على الآخرين، ولذلك سيأتي هنا بالأثر المشهور: إن لهذا العلم طغيان. فلا ينبغي للإنسان أن يمارس الطغيان على غيره بأن يكون قد قرأ. بعض الناس يقرأ المسألة ويتقنها ويحررها ويحفظها، ثم يأتي فيناقش فيها ليله كله، يناقش في هذه المسألة، لكن نقاشه لا يريد به الإفادة والتحصيل والرجوع إذا ثبت له الخطأ، إنما يريد أن يثبت انتصاره في مثل هذا، فهذا لا، منهي عنه، لأن هذا ليس مما يباح. فلذلك ليس كل سمر أو سهر في العلم مرغب فيه أو مباح، إنما هو بحسب الحال. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن مكحول قال: إن يكن في مجالسة الناس ومخالطتهم خير فالعزلة أسلم. أيوة، هل العزلة أفضل الإنسان أم الخلطة؟ ومن أفضل الكتب التي ناقشت هذا الكتاب كتاب اسمه العزلة للخطابي المحدث المشهور رحمه الله، حمد الخطابي، فله كتاب في العزلة، ولذلك ذكروا أنه آثر العزلة في آخر زمنه، ولكن من نظر في كتبه وقرأها وتأمل في ما ينقله عن العلماء يدرك أنه لم يؤثر العزلة، إنما كان له وجهة نظر في العزلة، أن الخلطة إذا كانت تؤثر عليك وتضرك ولا تنفعك فإن العزلة أولى. وأما إذا كانت الخلطة تنفعك وتفيد فيها الناس وتتقرب فيها إلى الله عز وجل بزيارة الوالدين وصلة الأرحام ونفع الناس، فلا شك أن الخلطة أفضل. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن حسان بن عطية قال حدثني أبو كبشة أن عبد الله بن عمرو حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. نعم. قال حدثنا حسان بن عطية المحاربي حدثني أبو كبشة السلولي الدمشقي أن عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه، حدثه الحديث المشهور: بلغوا عني ولو آية، وهذا فيه تبليغ العلم ونشره. وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، وهذا فيه جواز الحديث عن بني إسرائيل. نعم، بشرط أن لا يكون جاء في ديننا ما يعارض الآثار التي أثرت عنهم. والجزء الثالث من الحديث: ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، وهذا فيه تهديد ووعيد شديد في جانب الحديث الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويدخل فيه الحديث الموضوع وغيره من أنواع الكذب في الحديث. نعم. بلغوا عني ولو آية، هذا الحديث إذا نظرت إليه بإطلاقه تجد أنه يفهم منه أن الإنسان إذا كان عنده شيء يمكن أن يبلغ به غيره فليبلغ. ولذلك نحن الآن كلنا لو جلسنا وتناقشنا فيما بيننا لن نجد منا أحد إلا وعنده شيء يمكن أن يبلغه، فكثير منا يستطيع أن يفسر سورة من سور المفصل أو من قصار الآيات، يستطيع أن يبين معنى حديث أتقنه وعرفه، يستطيع أن يحدث الناس بكلمات ينفعهم بها، يدعوهم إلى الإكثار من الاستغفار، إكثار من ذكر الله جل وعلا، يحثهم على العناية بأمر الصلاة، يحثهم على بر الوالدين. فمثل هذه الأحاديث وإن كانت يسيرة إلا أن البلاغ فيها مطلوب، ولذلك لما نتأمل بيوتنا وبيوت المسلمين اليوم يجد قصور في هذا. قد يكون المحدث أولكم قصورا، فنجد مثلا كثير منا لا يعتني مثلا بتحديث أهله والجلوس إليهم وأن يشرح لهم معاني سورة من سور القرآن يفسرها لهم، حتى لو كان الإنسان، لذلك يقولون الإنسان إما أن يكون عنده قدرة حقيقية أو قدرة بالقوة، إما بالفعل وإما بالقوة. بالفعل أن تكون موجودة عنده، يعرف تفسير هذه الآية،
بالقوة القريبة أن يقرأ تفسيرا ويقرأه عليه، يأخذ تفسير من التفاسير الموثوقة ويقرأ على أهله، فمثل هذا كله من البلاغ، ولذلك لا يعفى الإنسان من مثل هذا. ليس المقصود أن الإنسان إذا كان عنده حديثا معينا أن يتصدر للناس، لأنه إذا تصدر للناس ربما سئل عن أشياء لا يحسنها فيقع في أمرين: إما أن يحدث الناس بحديث غير صحيح فيقع في الكذب، وإما أن لا يجيبهم فيسفهون أمره، وبالتالي فالتعرض لعموم الناس ممن لم يتمكن من أداة العلم ليس مرغبا فيه، والإحجام عن العلم تماما هذا ليس مطلوبا من الإنسان، بل التوسط هو المطلوب. نعم. أحسن الله إليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال: بحسب المرء من العلم أن يخشى الله، وبحسبه جهلا أن يعجب بعلمه. وهذا تقدم في الأثر رقم 15. وأبي الضحى هو مسلم ابن صبيح القرشي، توفي في سنة 100 من الهجرة، وهو تابعي ثقة. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا يحيى بن يمان قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم قال: كان عبد الله لطيفا فطنا. كان عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، كان لطيفا فطنا، وهذا فيه التلطف مع طلاب العلم، أن يكون الإنسان متلطفا مع طلاب العلم، وأيضا أن يكون فطنا نبيها متحذرا. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جعفر بن عون قال حدثنا الأعمش عن مسلم بن صبيح عن مسروق قال عبد الله عن مسلم بن صبيح سماه قبل قليل إيش؟ أبي الضحى، الذي ورد في الأثر السابق قال عن أبي الضحى هو مسلم بن صبيح، فكناه في الأثر السابق وسماه في هذا الأثر. نعم. عن مسروق قال عبد الله: لو أن ابن عباس أدرك أسناننا ما عاشره منا أحد. قال: وكان يقول: نعم ترجمان القرآن ابن عباس. نعم. ما معنى لو أن ابن عباس أدرك أسناننا ما عاشره منا أحد؟ أي ما ماثله، يعني لو أن ابن عباس كان قد أدرك ما أدركناه مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأن ابن عباس كما تعرفون ولد متأخرا فأدرك من زمن النبي صلى الله عليه وسلم قليلا، ليس كما أدركه غيره من الصحابة. فعبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول: لو أن ابن عباس أدرك أسناننا، يعني كان في أسناننا ما ماثله منا أحد. وابن عباس رضي الله عنه كما هو معروف سماه النبي صلى الله عليه وسلم أو حبر الأمة، ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم بأن يفقهه الله في الدين وأن يعلمه التأويل، إلى غير ذلك من الآثار التي وردت في الدعاء لابن عباس، وإن كان بعض العلماء يعني له مقال في بعض هذه الآثار. بعضهم يقول لو أن ابن عباس، ورد في بعض النسخ: لو أن ابن عباس أدرك أسناننا ما عاشره. ما هو ما عاشره يعني من رقم 10، والمعنى قالوا يعني ما بلغ أحد منا عشر علمه. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن عبيد عن الأعمش عن مسلم عن مسروق قال عبد الله: إن من العلم أن يقول الذي لا يعلم الله أعلم. عن مسلم. من هو مسلم؟ ابن صبيح المتقدم، ولذلك لاحظ في الآثار الثلاثة كناه في الأول قال أبي الضحى وسماه باسمه، في الثاني مسلم بن صبيح، وفي الثالث قال مسلم، وليس مسلم راوي الصحيح، ومسلم بن صبيح. قال عبد الله: إن من العلم أن يقول الذي لا يعلم الله أعلم. وهذا أيضا مما ينبغي للإنسان إذا سئل عن مسألة لا يحسنها أن يقول الله أعلم، أو يقول لا أدري، ولا يجيب عما لا يحسنه ولا يعلمه. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال: ما نسأل أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عن شيء إلا وعلمه في القرآن، إلا أن علمنا يقصر عنه. وهذا يفاد منه أمران: الأمر الأول العناية بشأن القرآن، أن يكون من اهتمامات وأولويات طالب العلم أن يعتني بكتاب الله جل وعلا حفظا وتدبرا وتفقها فيه وتفسيرا ومعرفة بمعانيه،
وفي محاضرة قريبة سألت جملة من الطلاب الذين كانوا أمامي عن معنى قوله جل وعلا ومن شر غاسق إذا وقب. ما معنى غاسق وما معنى وقب؟ فالذين كانوا يعرفون معنى هاتين الكلمتين أعدهم على الأصابع لا يتجاوزوا 5، والقاعة كان فيها أكثر من 40 طالب. وهذا إشكال إذا كانت هذه السورة وهي مما يندب لنا أن نقرأها باستمرار عند النوم، وهي من الأذكار، وهي يعني مما يقرأ، فكيف ما يعرف الإنسان معناها؟ قل هو الله أحد الله الصمد، ما معنى الصمد؟ بل أنني سألت في معنى الصمد طالبات يدرسون الماجستير في تخصص الفقه، وقلت ما معنى الصمد؟ ولم يجيبوا، حتى قامت واحدة منهم بحثت بجوجل وأرسلت لي الإجابة وعرفت أنها من جوجل. فهذا إشكال حقيقة. يعني إذا كان طلاب العلم يصلون مثل هذه المراحل وهم لم يمروا على تفسير الآيات والسور التي يجب على الإنسان أن يعني يتقنها وأن يعرفها، لماذا قلنا يجب؟ لأن هذا من العلم الضروري الذي ينبغي على الإنسان يتعلمه، خاصة وأنت طالب علم شرعي. أما لو كنت لست بطالب علم شرعي فربما نسهل في الأمر، مع أنه ليس فيه كبيرة تسهيل، لكن طالب العلم الشرعي ينبغي لا يكون عنده قصور في هذا الباب. فيقول ما نسأل أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عن شيء إلا وعلمه في القرآن، إلا أن علمنا يقصر عنه. قلت هذا أولا إشارة إلى الاهتمام بالقرآن، والأمر الثاني أيضا تعظيم شأن القرآن، وأن العلوم كلها مستقاة من كتاب الله، وأن مردها إلى كتاب الله جل وعلا. ولذلك فإن علم الصحابة رضي الله عنهم انطلق من علمهم بكتاب الله جل وعلا وما كانوا يعرفونه من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك لما يقول العلماء العلم نقطة كثرها سواد الجاهلين، نعم العلم أصله كتاب الله جل وعلا وما سمعوه من رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحاديث، ثم وقع بعد ذلك يعني المسائل، ووقعت الأحداث، ووقعت التساؤلات والافتراضات ونحوها، فكثر العلم وتشعب. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن سالم بن أبي جرير، من هو جرير؟ ابن عبد الحميد الضبي. نعم، هذا أكثر راوي في هذا الكتاب، يعني هو من شيوخ أبو خيثمة رحمه الله. تفضل. عن الأعمش عن سالم بن أبي الجعد قال قال أبو الدرداء معلم الخير والمتعلم في الأجر سواء، وليس في سائر الناس خير بعد. وهذا إشارة إلى معنى سبق، وهو أن الإنسان ينبغي أن يكون إما عالما وإما متعلما، وإما أن يكون مستمعا منتفعا، ولا يكون معرضا ولا يكون متشاغلا عن العلم. وهذا يقولون من ناحية الإسناد فيه انقطاع، لأن سالم بن أبي الجعد وإن كان تابعي ثقة إلا أنه لم يلقى أبا الدرداء رضي الله عنه. نعم. لأنه في الأثر ماذا يقول؟ يقول قال أبو الدرداء، فمفهوم أنه إيش؟ سمع منه ولقيه، وهو لم يسمع منه ولم يلقى. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن زياد بن لبيد قال ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قال وذاك عند أوان ذهاب العلم. قالوا يا رسول الله وكيف يذهب العلم ونحن نقرأ القرآن ونقرئه أبناءنا ويقرئه أبناؤنا أبناءهم؟ قال ثكلتك أمك ابن أم لبيد، أوليس هذه اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل ولا ينتفعون منها بشيء؟ نعم. وهذا فيه فوائد. أولا أن العلم يذهب بذهاب العلماء، ولذلك كلما فقدت الأمة عالما من علمائها وعلمائها الربانيين فقد ثلمت. وموت العالم شو يقول الشاعر؟ وموت العالم نسيت البيت، لكنه يقول ثلمة، يقول فحسبك 5 يبكى عليهم وباقي الناس تخفيف ورحمة وباقي الناس همج رائع وفي إيجادهم لله يحيى. لكن المقصود هنا أنه أثنى على العالم وبين أن فقد العالم ثلمة، ولا شك أنها ثلمة في الدين. وأيضا يفاد من هذا أيضا العمل بالعلم. من أين أخذنا العمل بالعلم؟ أيوة،
قال أوليس هذه اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل ولا ينتفعون منها بشيء؟ فهم لا ينتفعون منها، ولذلك الله جل وعلا في السورة التي نقرأها في كل ركعة من صلواتنا: غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليهود والنصارى هؤلاء علموا وتركوا، وهؤلاء عملوا على جهل دون علم، فأنت تستعيذ بالله من شر هاتين الطائفتين. نعم. الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن قابوس عن أبيه قال ابن عباس: أتدرون ما ذهاب العلم من الأرض؟ قال: قلنا لا. قال أن يذهب العلماء. جرير تقدم، وقابوس هو قابوس بن أبي ظبيان، وأبيه حسين بن جندب. نعم، وهذا المعنى فيما تقدم، وهو الإشارة إلى أن ذهاب العلماء وموتهم فيه ذهاب للعلم من الأرض. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن العلاء عن حماد عن إبراهيم قال عبد الله: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم وكل بدعة ضلالة. جرير بن عبد الحميد الضبي، والعلاء بن المسيب، وحماد بن أبي سليمان، وإبراهيم النخعي يقول: قال عبد الله بن مسعود قال: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم وكل بدعة ضلالة. وهذا فيه الإشارة إلى أن العلم هو العلم الموروث، وأما العلم الذي يخالف ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم وما جاء عن صحابته الكرام وعن سلف الأمة الأخيار فإنه ليس من العلم الذي ينبغي على الإنسان أن يعتني به وأن يصرف توجهه إليه. وأشد من هذا إذا كان هذا العلم قد أخذه الإنسان من أهل البدع الذين ضلوا في أبواب متعددة. قد يكونوا ضلوا في أبواب الأسماء والصفات، وقد يكونوا ضلوا في أبواب الإيمان، وقد يكونون ممن ضل في أبواب الصحابة وغيرها من الأبواب التي نعرفها. فينبغي على الإنسان أن يعتني بأخذ العلم عن الصحابة وعن الأثبات، ويتجنب المبتدعات والمحظورات. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن قابوس قال: قلت لأبي: كيف تأتي علقمة وتدعو أصحاب محمد؟ قال: يا بني، إن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا يسألونه. يقول: حدثنا أبو خيثمة حدثنا جرير عن قابوس بن أبي ظبيان تقدم: قلت لأبي حسين بن جندب: كيف تأتي علقمة بن قيس النخعي، قال: كيف تأتي علقمة وتدع أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم؟ قال: يا بني، إن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا يسألونه. ما معنى هذا الأثر؟ هو يقول: كيف تأتي علقمة وتدع أصحاب محمد؟ قال: يا بني، إن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا يسألونه. يسألون إيش؟ أي أيوة، جميل. إذن فيه الأخذ عن الأصاغر، وفيه أخذ الأكابر عن الأصاغر لا إشكال، وهو باب معروف وجادة عند أهل الحديث. وفيه أيضا إثارة السؤال، وإثارة السؤال إذا كان مما ينفع الإنسان في باب التعلم. فتعلمون أننا لو كنا ندرس مثلا حديثيا أو فقهيا أو في باب العقيدة، فإن إثارة السؤال الذي يصل من خلاله الإنسان إلى تحصيل العلم هذا مما ينفعه ويرسخ المعلومة ويزيدها تأكيدا، وهذا لا إشكال فيه. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع قال لي إبراهيم قال حدثني عن أبي زرعة فإني سألته عن حديث ثم سألته عنه بعد سنتين فما أخرم منه حرفا. وهذا دليل على العناية بإيش؟ بالحفظ، أهمية الحفظ بالعلم والضبط والإتقان. فهو سأله عنه من سنتين ثم سأله عنه بعدها فلم يخرم منه شيئا. نعم، تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي سفيان عن عبيد بن عمير قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين ويلهمه رشده فيه. جزء من هذا الحديث وهو جزءه الأول مرفوع ثابت من حديث أبي هريرة مرفوعا: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين.
وأبي سفيان هنا الوارد في هذا الأثر هو طلحة بن نافع وعبيد بن عمير، هو عبيد بن عمير المكي. قال: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. ومن عظيم شأن هذا الحديث أن ابن هبيرة رحمه الله لما شرح الصحيح وجاء إلى هذا الحديث أفرده. تعرفون أن له كتاب اسمه الإفصاح عن معاني الصحاح، شرح فيه صحيح البخاري، ولما وصل إلى الكلام على هذا الحديث من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين أفرده بمصنف مستقل جمع فيه اختلاف الأئمة الأربعة أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد، وأصبح مصنفا مستقلا. نعم. قال: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي البختري: حدثني شيخ من عبس قال: صحبت سلمان فأردت أن أعينه وأتعلم منه وأن أخدمه. قال: فجعلت لا أعمل شيئا إلا عمل مثله. قال: فانتهينا إلى دجلة وقد مدت وهي تطفح، فقلنا: لو سقينا دوابنا. قال: فسقيناها. ثم بدا لي أن أشرب فشربت، فلما رفعت رأسي قال لي سلمان: يا أخا بني عبس، عد فاشرب. قال: فعدت فشربت وما أريده إلا كراهية أن أعصيه. قال: ثم قال لي: كم تراك نقصتها؟ قال: قلت: يرحمك الله، وما عسى أن ينقصها شربي. قال: فكذلك العلم تأخذه ولا تنقصه شيئا، فعليك من العلم بما ينفعك. نعم. وهذا في فائدة في باب العلم، أن العلم كثير، فخذ منه ما ينفعك، واحرص منه على ما يصحح عقيدتك وعبادتك وتتقرب به إلى الله جل وعلا. ولذلك لا يمكن للإنسان يحيط بالعلم. العلم كثير، ولكن من العلم أصول وقواعد وأسس ينبغي على الإنسان أن لا يفرط فيها وأن يصرف اهتمامه إليها. نعم. تفضل. قال: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق قال: جالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكانوا كالإخاذ يروي الراكب والإخاذ يروي الراكبين والإخاذ يروي العشرة والإخاذ لو نزل به أهل الأرض لأصدروا وإن عبد الله من تلك الإخاذ. عبد الله يعني عبد الله بن مسعود. وهذا فيه التفاضل في العلم، التفاضل في العلم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما قال في الحديث: أقرأكم من؟ قال: أفرضكم زيد، وأقرأكم أبي، صح؟ وأعلمكم بالحلال والحرام معاذ. فالنبي صلى الله عليه وسلم بين أن التفاضل هذا حاصل حتى في زمنه صلى الله عليه وسلم، وهذا في كل مكان وفي كل زمان. نعم. أحسن الله إليك. قال: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل قال: قال عبد الله: لو أن... عن أبي وائل. من هو أبو وائل؟ هذا يرد، وهو من كبار التابعين. أبو وائل شقيق ابن سلمة. أبو وائل شقيق بن سلمة هو الذي روى الحديث أو الأثر المشهور: ما كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. فهو راوي هذا الأثر، ولذلك نقل هو إجماع الصحابة على أن تارك الصلاة كافر. وشقيق بن سلمة هذا أيضا ممن ينبغي على الإنسان يقرأ في ترجمته وأن يراجعها، ففيها نقول كثيرة مهمة، فهو أخذ عن الصحابة ونقل عنهم وروى رحمه الله. نعم. أحسن الله إليكم. قال عبد الله: لو أن علم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وضع في كفة الميزان ووضع علم أهل الأرض في كفة لرجح علم عمر رضي الله عنه. وهذا في التفاضل كذلك في العلم. نعم. قال: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم قال عبد الله إبراهيم النخعي، وعبد الله بن مسعود. أيوة. قال عبد الله: إني لا أحسب عمر قد ذهب ب9 أعشار العلم. نعم. قال: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مجاهد في قوله تعالى: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال: أولي الفقه والعلم. فهو لما وصل إلى تفسير معنى قوله وأولي الأمر منكم فسر بأنهم الفقهاء والعلماء، وبعضهم يفسر بأنهم العلماء والحكام. وعلى كل حال فلا شك أن دخول أهل الفقه والعلم في تفسير هذه الآية هو دخول أولي. نعم.
قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش قال كنت أسمع الحديث فأذكره لإبراهيم فإما أن يحدثني به وإما أن يزيدني فيه. وهذا ماذا يسمى في باب العلم؟ أيوة، المذاكرة والمدارسة يسمى المذاكرة. نعم، ولذلك هذا كان من نهج السلف رحمهم الله، المذاكرة في العلم، يتذاكرون. ولذلك لما يقول بعضهم عرضت على أحمد بن حنبل، قالوا كيف عرضت عليه يا ابن معين؟ قال أطراف الحديث. فهم كانوا يتذاكرون ويتدارسون العلم فيما بينهم. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مسعود بن مالك قال لي علي بن الحسين تستطيع أن تجمع بيني وبين سعيد بن جبير؟ قال قلت ما حاجتك إليه؟ قال أشياء أريد أن أسأله عنها إن الناس يأبنون بما ليس عندنا. نعم. عن مسعود بن مالك، ومسعود بن مالك الأسدي وهو ثقة، قال لي علي بن الحسين، علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب المعروف بزين العابدين، يقول تستطيع أن تجمع بيني وبين سعيد بن جبير التابعي الثقة المشهور؟ قال قلت ما حاجتك إليه؟ قال أشياء أريد أن أسأله عنها إن الناس يأبنوننا، وفي لفظ يأبنوننا بما ليس عندنا، يأبنوننا أو يأبنوننا. وما المعنى هنا يأبنوننا؟ ينسبون إلينا أو يطلبون منا. ولذلك ابن قتيبة يقول في غريب الحديث أبنته بكذا إذا رميته به. ومنه ما جاء في الحديث في خبر عائشة في الصحيح في خبر الإفك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أشيروا علي في أناس أبنوا أهلي، يعني اتهموهم ونسبوا إليهم وقالوا فيهم. فهذا معنى هذه المفردة. وإن كان بعض الذين يعني حققوا هذا الكتاب أتوا بلفظة أخرى يأتوننا، لأن بعضهم لما تستشكل كلمة يأتي باللفظة الأسهل، ويأتوننا قريبة من يأبنوننا. نعم. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن ليث عن مجاهد أن عمر نهى عن المكايلة يعني المقايسة. طيب، جرير من هو؟ هذا لازم تحفظون. ليث ابن أبي سليم ومجاهد بن جبر أن عمر نهى عن المكايلة يعني المقايسة. ما هي الفائدة من هذا الأثر؟ واللي هو القياس. هل يعمل بالقياس ويؤخذ به أم لا؟ يقول أن عمر نهى عن المقايسة. طيب، هل يعني أن عمر نهى عن كل قياس؟ لا، القياس الذي يخالف ويعارض ما جاءت به النصوص، وهو ما يسميه أهل الأصول بفاسد الاعتبار. فإنه إذا جاء قياس خالف وعارض النص فإنه لا يؤخذ به. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة وإلا فإن عمر رضي الله عنه ممن أعمل القياس في آثار وفي وقائع كثيرة مشهورة عنه رضي الله عنه. أحسن، تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن الحسن قال إن لنا كتبا نتعاهدها. الحسن من؟ يقول عن الأعمش عن الحسن، أي الحسن بن علي. ويقول إن لنا كتبا نتعاهدها. هذا يؤخذ منه أن طالب العلم لابد أن يتعاهد كتبه. ولذلك إذا كنت قد حفظت منظومة، ترى لو حفظتها قبل يمكن أسبوعين الآن نسيت أكثرها كلها. إذا لم تتعاهد العلم يذهب منك. حفظ القرآن لابد أن يكون يتعاهده طالب العلم. حفظ السنة كذلك، يجعل له يعني وقتا من يومه أو من أسبوعه يراجع فيه. وكلما تقارب، ولذلك دائما أقول أن العلم يحصل بالتركيز على 3 أمور. تقارب الدرس، أن يكون درسك متقارب، ما يكون فيه تباعد. فإنه متى كان عندك تباعد في الدرس كانت الفائدة قليلة والمحصلة النهائية ضعيفة. فإذا كان عندك درس مثلا في الشهر تحضر في الشهر مرة، فكم ستجد خلال هذا الشهر؟ فائدة ضعيفة وقليلة. وكذلك لو كان في الأسبوع، بينما لو كان الدرس يوميا فالتقارب هذا مهم جدا. الأمر الثاني الانتظام وعدم الانقطاع، أن تنتظم وأن لا تنقطع.
والأمر الثالث المعاهدة والتكرار. فالتقارب والانتظام والمعاهدة إذا حرصت على هذه الأمور الثلاثة فهذه نستطيع أن نسميها أركان التحصيل. إذا اجتمعت فيك فبإذن الله عز وجل تحصل وتجد علما نافعا، يكون درسك متقارب، يكون منتظما غير منقطع، تتعاهده وتراجعه وتكرره. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق قال كنا عند عبد الله جلوسا وهو مضطجع بيننا نراه فأتاه رجل فقال يا أبا عبد الرحمن إن قاصا عند أبواب كندة يقص ويزعم أن آية الدخان تجيء فتأخذ بأنفاس الكفار ويأخذ المؤمنين منه بهيئة الزكام. فقام عبد الله وجلس وهو غضبان فقال يا أيها الناس اتقوا الله، من علم منكم شيئا فليقل بما يعلم ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإنه أعلم لأحدكم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم، فإن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. طيب، جرير سبق معنا ابن عبد الحميد الضبي. منصور بن المعتمر، منصور بن المعتمر وهو ثقة. وأبي الضحى هذا تقدم مسلم بن صبيح. نعم. عن مسروق بن الأجدع قال كنا عند عبد الله يعني ابن مسعود جلوسا وهو مضطجع بيننا نراه فأتاه رجل قال يا أبا عبد الرحمن إن قاصا عند أبواب كندة يقص ويزعم أن آية الدخان تجيء فتأخذ بأنفاس الكفار ويأخذ المؤمنين منه كهيئة الزكام. لما تأتي إلى هذا القدر من المعنى هذا مذكور في كتب التفسير، موجود في تفسير الطبري وموجود في تفسير ابن كثير وفي غيرها من التفاسير. فقام عبد الله وجلس وهو غضبان فقال يا أيها الناس اتقوا الله، من علم منكم شيئا فليقل بما يعلم ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإنه أعلم لأحدكم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم، فإن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. هذا الأثر يستفاد منه ماذا؟ التحوط في تفسير القرآن، التثبت في تفسير القرآن، التنبه عند تفسير القرآن. لا يفسر الإنسان القرآن أحيانا إذا لم تكن قرأت معنى الآية وحفظته وعرفته وكان لك فيه سند من تفسير صحابة رسول الله أو التابعين أو ممن يؤخذ عنهم، فلا ينبغي أن تقول فيه برأيك ولو كان المعنى قريب. أحيانا يكون المعنى قريب وحاضر للذهن، لكن لا تقول إذا لم يكن لك. ولذلك ورد عن أبي بكر أنه يقول أي سماء تظلني وأي أرض تقلني إن قلت في كتاب الله بغير علم. وإلا فهذا القدر في تفسير آية الدخان كما ذكرت مذكور، أن تجيء وتأخذ بأنفاس الكفار، هذا مذكور في كتب التفسير. نعم تفضل. أحسن عليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسحاق بن سليمان الرازي قال سمعت أبا جعفر يذكر عن الربيع بن أنس قال مكتوب في الكتاب الأول ابن آدم علم مجانا كما علمت مجانا. أيوة. وسمعت أبا جعفر هو عيسى بن ماهان وهو صدوق، يقول مكتوب في الكتاب الأول. إيش المقصود بالكتاب الأول؟ أيوة، هذا أحد التفسيرات في معنى هذا الأثر، المقصود التوراة. ابن آدم علم مجانا كما علمت مجانا، وهذا فيه النهي عن أخذ الأجرة على تعليم العلم، فإن العلم يعلم لله جل وعلا ولا تؤخذ الأجرة على تعليم العلم. والكلام في هذه المسألة كلام طويل من ناحية التفصيل في مسألة أخذ الأجرة على العلم وجمع أقوال الفقهاء فيها. فأنتم تعرفون حديث ابن عباس لما لدغ سيد الحي فقالوا ألا أحد يرقيه؟ فقال لن أرقيه حتى تجعلوا لنا جعلا، فهو أخذ الجعل. فلذلك هل يجوز أخذ الأجرة أم لا؟ فبعضهم قال إن كانت على سبيل الجعالة أو الرزق جاز، وإن كان على سبيل الأجرة المرتبة التي يأخذها الإنسان من المتعلمين منعت. تفضل يا شيخ. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن ليث عن مجاهد قال ذهب العلماء فلم يبق إلا المتعلمون وما المجتهد فيكم إلا كاللاعب في من كان قبلكم. وهذا من باب تشحيذ الهمم وتنشيطها، وهذا مما ينبغي دائما للإنسان أن يكون لديه ما يشحذ به همة الذين قريبين منه أو الذين هم قريبون منه، وأن يشجعهم وأن يحثهم على طلب العلم وتحصيله. نعم.
قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال سمعت الأوزاعي قال سمعت بلال بن سعد يقول عالمكم جاهل وزاهدكم راغب وعاملكم مقصر. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الحميد بن عبد الرحمن. وإذا نظرت إلى مثل هذا الكلام ويقال في زمن من الأزمان الفاضلة فما بالك بزمننا هذا. ولكن لنا سلوى في حديث النبي صلى الله عليه وسلم العامل منكم له كم؟ 50 ممن قبلكم، فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يشملهم هذا الأجر. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الحميد بن عبد الرحمن أبو يحيى قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة قال تذاكروا الحديث فإن حياته ذكره. وهذه المذاكرة مذاكرة العلم والتنبه له هذا أيضا مما ينبغي العناية به وسبق ذكره. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا يزيد بن أبي زياد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال إحياء الحديث مذاكرته فتذاكروه. قال فقال عبد الله بن شداد يرحمك الله كم من حديث أحييته من صدري قد كان مات. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء قال كان يجمع الصبيان فيحدثهم. ولاحظ هذا الأثر كان يجمع الصبيان فيحدثهم. والحقيقة أنك لما تقف مع هذا الأثر يتبين لك منه حرص الصحابة رضي الله عنهم والتابعين من بعدهم على أهمية تعليم العلم، وأن الإنسان إذا وجد له من يمكن أن يعلمهم وأن يبين لهم فينبغي أن يحرص عليه، وإذا لم يوجد فليوجد هو من يمكن أن يحصل منه العلم ولو كانوا قلة. الآن غالبنا وغالبكم إما يكون إمام مسجد وإما مؤذن في مسجد ويجتمع الناس إليه، فكونه يقرأ عليهم شيئا من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم يفسر لهم آية من تفسير العلماء الموثوق بهم كتفسير ابن كثير أو تفسير الإمام السعدي رحمه الله أو غيره من التفاسير التي تنفع الناس، يقرأ لهم فتوى من فتاوى اللجنة الدائمة فتاوى الشيخ ابن عثيمين، هذا مهم، هو من تبليغ العلم. نعم. أحسن الله إليك. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عطاء عن أبي البختري عن حذيفة قال إن أصحابي تعلموا الخير وأنا أتعلم الشر. قيل وما يحملك على هذا؟ قال إنه من تعلم مكان الشر يتقه. نعم. وهذا في المسائل أن الإنسان قد يسأل عن الشر، فهل يجوز للإنسان أن يسأل عن الشر؟ أصل الحديث من حديث حذيفة في الصحيح أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال وهل بعد هذا الخير من شر؟ أو قال نعم عن الخير. أيوة، كانوا يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. نعم. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما أنكر عليه سؤاله عن الشر. لماذا؟ لأن الإنسان قد يعرض له أمور لا ينتبه لها، خاصة في زمننا هذا وأنتم ترون الفتن يعني بالليل وبالنهار سريعة الوقوع، وأحداث في غالب دول العالم، وأمور أحيانا لا يستطيع الإنسان أن يفسرها ولا أن يقف معها. فكون الإنسان في مثل هذه الأوقات ينشغل بالعلم الشرعي وينشغل بالدعوة إلى الله عز وجل على منهج النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام، ويبتعد عما لا يعنيه. وليس معنى هذا ألا يدعو للمسلمين، فإن الدعاء للمسلم في كل مكان وزمان هو من واجبات المسلم على أخيه المسلم، لكن لا يدخل في أتون هذه الصراعات ونحوها. ولذلك لما ذكرت قبل قليل فتنة ابن الأشعث، وهي فتنة كانت محصورة في زمن من أزمان التابعين، زمن فاضل، وهذه الفتنة وقعت وأدركت كبار التابعين، وقالوا ولم يسلم منها إلا من ذكرت لكم قبل. فينبغي على الإنسان أن ينتبه لمثل هذا الأمر وأن ينشغل بما ينفعه، لأن منا من يمكن أن ينشغل في أوقات كثيرة تجده على الشاشات، إما شاشة الجوال ولا التلفاز ولا النت ولا كذا، ويتابع هنا ويتابع هنا. أقول ليس معنى هذا أن لا يهتم الإنسان بأمر المسلمين، فإن من لم يهتم بأمر المسلمين ليس منهم. الاهتمام بأمر المسلمين واجب، والدعاء لهم واجب، ونصرة المسلم لأخيه المسلم بالدعاء مطلب. ولكن أنتم تعلمون أن الدنيا اليوم اختلطت،
فأصبحت تسمع الغث والسمين، فينبغي على الإنسان أن ينتبه في مثل هذه الأحداث الضخام. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا موسى بن علي عن أبيه قال كان زيد بن ثابت إذا سأله رجل عن شيء قال الله أكان هذا، فإن قال نعم تكلم فيه وإلا لم يتكلم. وهذا في السؤال عن المسائل التي لم تقع، هل يسأل الإنسان عما لم يقع ولا لا؟ وسيورد المصنف كذا أثر، أكثر من أثر في هذا الباب. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن عبد الملك بن أبجر عن الشعبي عن مسروق قال سألت أبي بن كعب عن شيء فقال أكان بعد؟ قلت لا. قال فأجمنا حتى يكون، فإذا كان اجتهدنا لك رأينا. أجمنا يعني أرحنا، فأرحنا حتى يكون. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا مالك عن الزهري عن سهل بن سعد قال كره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل وعابها. نعم. وهذا مرفوع، هذا مرفوع لأنه من رواية سهل بن سعد رضي الله عنه، هو صحابي، قال كره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل وعابها. وهذا من المرفوع الحكمي ولا الحقيقي؟ الحكمي. نعم. المسائل يعني الأسئلة التي لم تقع، الأسئلة التي لم تقع. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن زبيد قال ما سألت إبراهيم عن شيء قط إلا رأيت فيه الكراهية. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، وذكرت لكم أنه روى عنه أبو خيثمة كثيرا في هذا الكتاب. حدثنا سفيان الثوري عن زبيد اليامي قال ما سألت إبراهيم النخعي عن شيء قط إلا رأيت فيه الكراهية، والمقصود عن مسألة لم تقع أو ليس لي فيها نفع، وإلا فإن سؤال الإنسان عما ينفعه دلت عليه النصوص الكثيرة، أن الصحابة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتابعون كانوا يسألون الصحابة، وعلى هذا جرى عمل الأمة. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حجاج عن عطاء وابن أبي ليلى عن عطاء قال كنا نكون عند جابر بن عبد الله فيحدثنا، فإذا خرجنا من عنده تذاكرنا حديثه، فكان أبو الزبير من أحفظنا للحديث. هشيم هو هشيم بن بشير. أخبرنا حجاج بن أرطاه عن عطاء بن يسار وابن أبي ليلى وعبد الرحمن بن أبي ليلى. يعني الحديث هنا من طريقين، طريق حجاج وطريق ابن أبي ليلى، كلهم عن عطاء. قال كنا نكون عند جابر بن عبد الله فيحدثنا، فإذا خرجنا من عنده تذاكرنا حديثه، فكان أبو الزبير من أحفظنا للحديث. من هو أبو الزبير؟ محمد بن مسلم بن تدرس، محمد بن مسلم بن تدرس، وهو حافظ ثقة، ولكنه كان فيه تدليس. نعم. وقالوا ما رواه الليث بن سعد عن أبي الزبير فإنه سليم من التدليس. لماذا؟ قالوا لأن الليث بن سعد لما أخذ الحديث عن أبي الزبير أتاه وقال هذه الأحاديث سمعتها كلها؟ قال لا. تعرفون التدليس هو باب عند المحدثين. قال فعلم لي على ما لم تسمع، فعلم له في صحيفته على ما لم يسمع، فكانت صحيفته سليمة من التدليس. نعم. السلام عليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن قابوس بن أبي ظبيان قال صلينا يوما خلف أبي ظبيان صلاة الأولى ونحن شباب كلنا من الحي إلا المؤذن فإنه شيخ، فلما أن سلم التفت إلينا ثم جعل يسأل الشباب من أنت؟ فلما سألهم قال إنه لم يبعث نبي إلا وهو شاب، ولم يؤت العلم خير منه وهو شاب. سيذكر المصنف هنا جملة من الآثار يجمعها كما يقال خيط الناظم بأنها من أسباب تحصيل العلم، وسنجعل لكل أثر منها أو ما يجمعه شيء منها عنوان. فما الذي يمكن أن نعنون به على هذا من أسباب تحصيل العلم؟ أيوة، نعم، أن يستغل الإنسان فترة النشاط والشباب، لأنه قال لم يبعث نبي إلا وهو شاب، ولم يؤت العلم خير منه وهو شاب. وقال فإنه شيخ، يعني شيخ كبير في السن، هذا المقصود. نعم، تفضل.
الله عليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار قال ما أوتي شيء إلى شيء أزين من حلم إلى علم. نعم. وهذا ما هو الذي يمكن أن يؤخذ منه؟ الحلم والرزانة. الحلم والرزانة فهي من أسباب تحصيل العلم. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان يقول أدنوا يا بني فروخ فلو كان العلم معلقا بالثريا لكان فيكم من يتناوله. وجرير هو جرير بن عبد الحميد الضبي، وسهيل بن أبي صالح، وأبيه ذكوان السمان، وكلاهما ثقة. وهذا الأثر يؤخذ منه الصبر والتحمل. وفيه فائدة أخرى، وهو أن العلم ليس مقصورا على أحد. بني فروخ هنا من المقصود بهم؟ الفرس. المقصود بهم الفرس أو العجم. والفرس أو العجم أو العجم هو لفظ يطلق على غير العربي. ولذلك جاء في الأثر أو في الحديث المرفوع الصحيح لو كان الدين بالثريا لذهب به رجل من فارس، وهذا مخرج في الصحيح. ومن تأمل ونظر تبين له أن جملة كبيرة من علماء التفسير وشراح الحديث وعلماء اللغة هم من علماء العجم، ممن في لسانهم عجمة. ولذلك إذا قلنا العجم فهو باعتبار اللسان، وإذا قلنا العجم فهو باعتبار الأعيان والأشخاص. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن سهيل قال كان أبو هريرة إذا نظر إلى أبي صالح قال ما كان على هذا ألا يكون من بني عبد مناف. ما هي الفائدة التي يمكن أن تؤخذ من هذا كسبب في تحصيل العلم؟ يقول ما كان على هذا ألا يكون من بني عبد مناف. أيوة. نعم. وفيه أيضا مدح المتعلم إذا لم يكن يضره. إذا لم يكن المتعلم يتضرر بهذا المدح فإن مدحه مما يمكن أن يؤلفه على العلم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم الرجل عبد الله لو كان يقوم من الليل، فهو مدحه ونبهه. ولذلك إذا كان طالب العلم أمامك فيه صفة تحبها وأنت رأيتها صفة حسنة وعنده بعض الإشكالات أو التقصير، فتمدحه وتبين له وتبرز هذه الصفة وتنبهه على الأخرى. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا يحيى بن يمان عن الأعمش عن أبي صالح قال ما كنت أتمنى من الدنيا إلا ثوبين أبيضين أجالس فيهما أبا هريرة. نعم. وهذا من أسباب تحصيل العلم الزهد في الدنيا وعدم الانصراف إليها. وليس معنى هذا أن ينغلق الإنسان عن أسباب تحصيل معيشته أو أن يبقى في بيته ويقول الرزق يأتيني وأنا أطلب العلم. لا، ليس هذا المقصد. إنما المقصد ألا يكون هم الإنسان وانصرافه وانشغاله بمتابعة التجارة والأموال والصفق في الأسواق، فإن هذا مما قد يشغل الإنسان عن العلم، والواقع يشهد بهذا. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير قال قابوس عن أبيه عن ابن عباس في قوله كونوا قوامين بالقسط شهداء لله إلى قوله فإن الله كان بما تعملون خبيرا. قال الرجلان يقعدان عند القاضي فيكون لي القاضي وإعراضه إلى أحد الرجلين على الآخر. وهذا فيه العدالة بين المتعلمين، أن يكون المعلم عدلا بين المتعلمين. وحتى أن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ذكر أن القاضي يطلق على كل من حكم بين أناس أو قضى بينهم. قال حتى من يقضي بين الأطفال في الخطوط، يعني لما يجيك أولادك في البيت خطي أحسن ولا خطي أحسن وأنت تقضي بينهم، فأنت الآن بمثابة القاضي. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن قابوس عن أبيه عن ابن عباس قال موسى حين كلم ربه ربي أي عبادك أحب إليك؟ قال أكثرهم لي ذكرا. قال ربي أي عبادك أحكم؟ قال الذي يقضي على نفسه كما يقضي على الناس. قال ربي أي عبادك أغنى؟ قال الراضي بما أعطيته.
وفي هذا من أسباب تحصيل العلم في هذا الأثر أولا كثرة الذكر، وأنه من أسباب تحصيل العلم. والأمر الثاني العمل بالعلم. والأمر الثالث القناعة. وهذه الأمور الثلاثة إذا اجتمعت في طالب العلم فإنها بإذن الله ستكون عونا له. لماذا؟ لأن الذكر يلين القلب، وطالب العلم مطلوب منه تحصيل الخشية. والعلم قد يوجد إنسان عنده علم كثير لكن عنده كما سميناه قبل قليل طغيان، عجب، زهو، تقصير في جوانب من الواجبات ونحوها أو المستحبات، تورع. فهذا لا شك أن مثل هذه الأمور تعين على تحصيل العلم. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا ابن عيينة عن إبراهيم بن ميسرة عن طاووس قال كان ابن عباس رضي الله عنه يسأل عن الشيء فيقول إن هذا لفي الزبر الأولى. إن هذا لفي الزبر الأولى تحتمل معنيين. بيجي المؤذن ولا الشيخ؟ تحتمل معنيين. المعنى الأول أن هذا الأمر من التذكير بالعلم ومما تتابع عليه الناس. والمقصود بالزبر الأولى كما في قوله تعالى الصحف الأولى، فالمقصود أن هذا الأمر قد تتابع عليه الناس وهو مذكور. المعنى الثاني أن هذا مما حفظه الإنسان في أول الطلب وفي زمن الشباب، فيكون ثابتا غير منسي. ويشهد لهذا المعنى الثاني الأثر الذي سيقرأه الشيخ الآن. فهذا معنى فيقول إن هذا لفي الزبر الأولى. كان ابن عباس يسأل عن الشيء فيقول إن هذا لفي الزبر الأولى. إما أن المقصود أنه هذا مما تتابع عليه الناس في زمن بعد زمن، وإما أن يكون المقصود أن هذا مما حفظناه ونحن في زمن الشباب فنحن نستحضره الآن ونفهمه. وهذا معروف، محفوظاتك القديمة ربما تبقى معك مدة طويلة ومراجعة واحدة لها تستذكر بها. محفوظاتك في زمن متأخر سريعة الزوال والذهاب. نعم. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا حفص بن غياث قال حدثنا عاصم عن أبي عثمان قال قلت له إنك تحدثنا الحديث فربما حدثناه كذلك وربما نقصت. قال عليكم بالسماع الأول. وهذا يؤكد عليكم بالسماع الأول، يعني ما كان في الزمن الأول وأنتم صغار وأحداث الأسنان فإنه ثابت ولا ينسى. تفضل. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الله بن إدريس قال حدثنا ليث عن علي بن عدي عن الصنابحي عن معاذ رضي الله عنه قال لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن ماله من أين كسبه، وعن علمه ما عمل فيه. نعم. وهذا يرويه موقوفا على معاذ رضي الله عنه ويروى مرفوعا. نعم. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الفضل بن دكين عن سفيان عن يحيى بن سعيد قال سمعت القاسم بن محمد قال لأن يعيش الرجل جاهلا خير له من أن يفتي بما لا يعلم. نعم. وهذا فيه المنع والتحذير من الفتوى دون علم، وقد سبقت الإشارة إلى أهمية التنبه لذلك. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن هشام بن عروة عن أبيه قال كان يقال أزهد الناس في عالم أهله. نعم. وهذا الأثر نسمعه كثيرا، أزهد الناس في عالم أهله. وقالوا سبب زهد الأقربين في العالم أنهم ربما رأوه على حالات مختلفة ويرونه في حال جده وفي حال هزله، ولا يرونه على حال واحدة كما يراه غيرهم من طلاب العلم، فيكون هذا من سبب الزهد فيه أو في تحصيل علمه. وقال بعضهم أن الإنسان بنفسه قد يكون منشغلا بتعليم الآخرين غافلا عن أهل بيته، فإذا لم يكن يعلمهم ويرشدهم ويحببهم في العلم فإنهم قد لا يكونوا ممن يهتم بهذا الباب. ولذلك اشتهر عند كثير من العلماء أنه قل أن يوجد
أسرة أو قل أن توجد أسرة مثلا الجد فيها عالم وابنه عالم وابنه ابنه إلى مثلا الحفيد الثامن أو التاسع، وإن كان قد يوجد إلى الرابع أو الخامس. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن الأعمش قال لي مجاهد لو كنت أطيق المشي لجئتك. القائل من هو؟ مجاهد، ومجاهد هو شيخ الأعمش. يقول الأعمش يروي يقول قال لي مجاهد، يعني القائل الشيخ يقول لمجاهد لو كنت أطيق المشي لجئتك. وانظر هذا التواضع وهضم النفس. فمجاهد بن جبر وهو من هو، والأعمش كلاهما علمان، ولكن مجاهد لم يمنعه كونه شيخا للأعمش أن لا يقول له مثل هذه العبارة. وفي هذا أهمية التواضع ورواية الأكابر عن الأصاغر، وأن هذا مما درج عليه العلماء وتناقلوه وعملوا به. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسماعيل عن ابن عون أن محمدا كره كتاب الأحاديث في الأراضين. إسماعيل هو إسماعيل بن علية وهو من ثقات التابعين، وابن عون هو عبد الله بن عون، أن محمد بن سيرين كره كتاب الأحاديث في الأراضين. ومعنى هذا الأثر يحتمل معنيين: إما أنه كره الكتابة مطلقا على المنهج المتقدم عند جملة من المحدثين المتقدمين، كراهية كتابة الحديث مطلقا. والمعنى الثاني وهو لعله الأقرب أنه كره الكتابة بشيء فيه إهانة للعلم، لأنه قال كره كتاب الأحاديث في الأراضين، فما كان فيه إهانة للمكتوب عند كتابته سواء في آلة الكتابة أو في ما تحفظ به الكتابة، فلا شك أن الإهانة للعلم محذر منها وممنوع. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عباد بن العوام عن الشيباني عن الشعبي قال كان يؤخذ العلم عن 6 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان عمر وعبد الله وزيد رضي الله عنهم يشبه علمهم بعضهم بعضا، وكان يقتبس بعضهم من بعض، وكان علي وأبو موسى الأشعري وأبي رضي الله عنهم يشبه علمهم بعضهم بعضا، وكان يقتبس بعضهم من بعض. قال فقلت له وكان الأشعري إلى هؤلاء؟ قال كان أحد الفقهاء. نعم. هذا الشعبي رحمه الله يروي هذا الأثر، قال كان يؤخذ العلم عن 6 من أصحاب رسول الله، فكان عمر وعبد الله بن مسعود وزيد بن ثابت. قال يشبه علمهم بعضهم بعضا وكان يقتبس بعضهم من بعض. وهذا في كل زمان وفي كل مكان، أن العلماء الذين يتقاربون ويتدارسون ويتجالسون تكون علومهم ومعارفهم متقاربة لأنهم يأخذون، وهذا إذا كان يأخذون بعضهم من بعض، وهذا إذا كان في زمن الصحابة رضي الله عنهم فهو جادة مسلوكة عند أهل العلم. يقول وكان علي وأبو موسى الأشعري وأبي يشبه علمهم بعضهم بعضا وكان يقتبس بعضهم من بعض. ولذلك لما يتكلمون عن مدرسة الرأي يقولون بدأت بعلقمة بن قيس وإبراهيم النخعي وحماد بن سليمان وأبي حنيفة، لأنهم كلهم كانوا سلسلة يهتمون بهذا الباب. ومدرسة الحديث بدأت من الفقهاء 7 ووصلت إلى نافع ومالك، وهؤلاء كلهم يهتمون بالحديث. فهذه مدارس لا شك أن بعضها يشبه بعض. نعم. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري. هو إسماعيل بن علية السابق، واسمه إسماعيل بن إبراهيم بن علية. نعم. عن الجريري عن أبي نضرة قال قلت لأبي سعيد إنك تحدثنا أحاديث معجبة وإن نخاف أن نزيد أو ننقص فلو اكتتبنا. قال لن نكتبكم ولن نجعله قرآنا ولكن احفظوا عنا كما حفظنا. نعم. وأبو سعيد الخدري رضي الله عنه هو الذي روى حديث لا تكتبوا عني شيئا سوى القرآن مرفوعا، ومن كتب غير القرآن فليمحو. والخلاف في الكتابة كان معروف كما ذكرت، ثم أجمعوا على كتابة الحديث والعلم واستقر الإجماع على ذلك. تفضل. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن الأعرج قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول إنكم تزعمون أن أبا هريرة رضي الله عنه يكثر الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والله الموعد
كنت رجلا مسكينا أخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملء بطني، وكان المهاجرون يشغلهم الصفق بالأسواق، وكانت الأنصار يشغلهم القيام على أموالهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يبسط ثوبه فلن ينسى شيئا سمعه مني. فبسطت ثوبي حتى قضى حديثه ثم ضممتها إليه فما نسيت شيئا سمعته بعد. الحقيقة أن هذا الأثر عن أبي هريرة رضي الله عنه فيه فوائد وفيه أسباب لطالب العلم يحصل بها العلم. أولا التفرغ للعلم، وكما هو معلوم أن أبا هريرة رضي الله عنه أشار إلى ذلك، قال: كانت الأنصار يشغلهم القيام على أموالهم، وكان المهاجرون يشغلهم الصفق بالأسواق، وهو كان متفرغا للعلم، فالتفرغ للعلم من أسباب تحصيله. الأمر الثاني التقلل من الدنيا وعدم الانصراف والانشغال بها، وهذا يفاد من قوله رحمه الله: كنت رجلا مسكينا أخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملء بطني، فهو كان يتكفف من الانشغال بأمر الدنيا. والأمر الثالث وهو الاهتمام بالدعاء. لماذا؟ لأن أبا هريرة رضي الله عنه دعا له النبي صلى الله عليه وسلم، قال: من يبسط ثوبه فلن ينسى شيئا سمعه مني. قال: فبسطت ثوبي حتى قضى حديثه ثم ضممتها إليه فما نسيت شيئا سمعته بعد. فهذه من أسباب تحصيل العلم. وفيها فائدة رابعة، وهي أن الإنسان إذا اتهم فيدفع القال عن نفسه. فأبا هريرة رضي الله عنه ذكر أنهم يزعمون أنه يكثر الحديث أو أنهم اتهموا بالتقول على رسول الله، فدفع مثل هذه التهمة وهذه القالة التي نسبت إليه رضي الله عنه وأرضاه. نقف على هذا القدر ونكمل إن شاء الله بعد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.